السعال التحسسي allergic cough. بيصحى الشخص الصبح ليتفاجأ بأنه قد بدأ يسعل سعال خفيف، لا يهتم للأمر ولا يكترث، بمارس حالته الطبيعية. السعال بيبدأ يزداد شيئا فشيئا، يوما بعد يوم. فيش حرارة، لا يوجد تعب، مجرد سعال مزعج نعم، ولكن يبدو أنه لا يدعو للقلق. هلا في العالم العربي وفي كل دول العالم، أول شيء بيلجأ له الشخص المصاب بالسعال هو الأعشاب والعلاج المنزلي. بيشرب ينسون، بابونج، زنجبيل، زعتر، جوافة. كل بلد إلها أعشابها الخاصة على مستوى العالم. كل بلد، كل قارة، كل منطقة في أعشاب خاصة بالسعال، غالبا بيلجأ لها هذا المريض الذي يشكو من هذا السعال البسيط. طبعا العسل والعسل بالليمون هذا على مستوى العالم، يعني أهم علاج منزلي للسعال الجاف هو العسل، والعسل بالليمون. بتمر بضعة أيام أخرى دون أن يطرأ تحسن، بيبدأ الشخص يتناول أدوية السعال، بروح على الصيدلية زجاجة قحة، زجاجة سعال، هذا موجود في الصيدلية. بيشرب له زجاجة أو تنتين، ولكن الأعراض بتروح وبتيجي. يعني حتى في العلاج المنزلي بصير تحسن، بيشرب بابونج بس السعال موجود لم يختفي. هون للأسف بروح المريض على الصيدلية بده مضاد حيوي، هو قرر انه يجب ان يأخذ مضاد حيوي، بتشاور مع الصيدلي. برضه للأسف الحصول على المضاد الحيوي في أغلب البلاد العربية ودول العالم الثالث زي اللي بيشتري لوح شوكولاتة، يعني بس بتروح ليس عليه أي محظورات مهما كان نوعه ومهما كان قوته، تقدر تشتري أي مضاد حيوي كما تريد. للأمانة بعض الدول العربية وخاصة الخليجية بدأت مجددا تمنع الحصول على المضادات الحيوية إلا بوصفة طبية. المهم بتناول هالمضاد الحيوي بعد ما يستشير الصيدلي أو حتى مساعد الصيدلي اللي موجود، هذا الشخص الموجود في الصيدلية. بمر كمان أسبوع ودون أي تحسن على الإطلاق. هون بذهب للطبيب. إحنا كأطباء عندما يأتي شخص مريض بقول لك إلي بسعل، إلي بكح شهر أو شهر ونص، أول شيء بخطر على بالنا إنه الموضوع حساسية. هذا السعال اللي بقعد أشهر بعد، وعادة يعني يشخص إنه البعد 3 أسابيع لحتى 8 أسابيع، أكثر من مدرسة، لكن هو سعال لمدة طويلة. أول ما بخطر على بالنا التحسس. عادة أسئلة الطبيب وخبرة الطبيب بتلعب دور هام في تشخيص السعال التحسسي. هل المريض في هالفترة صار يكثر من التنزه، بيطلع بخرج برا للبساتين إلى الحدائق؟ لأن حبوب اللقاح هي من أهم أسباب الحساسية على الإطلاق، وهذه عادة بتكون موسمية. يعني مثلا في الأردن وفلسطين وبلاد الشام، حتى المغرب العربي من ليبيا الجزائر تونس، حساسية الزيتون هي رقم واحد. الأردن تقريبا 70% الحساسية الموسمية اللي تؤدي إلى الحساسية، ومنها السعال التحسسي سببها طلع الزيتون أو غبار الزيتون. برضو بسأل إذا في عنده حيوانات أليفة في البيت. يعني شعر القطة هو رقم واحد في التحسس على الإطلاق في السبب الحيواني، يعني بيجي من الحيوانات. برضو الكلاب بتعمل تحسس، الطيور، العصافير، الببغاوات، وأي طيور الزينة كلها قد تؤدي إلى السعال التحسسي. بدك تسأل عن هذه الأمور. السؤال عن رطوبة أو عفن في المنزل، برضو إذا في رطوبة أو عفن قد يكون هذا هو السبب الرئيسي في السعال. التعرض للغبار، برضو المنظفات، بتسأل السيدة إذا هالفترة زادت من استخدام المنظفات الموجودة في البيوت، أو يعني زادت من استعمالها أو استخدمت منظفات أخرى. كل هذه الأسئلة تستطيع أن تشخص السعال التحسسي. هلا علاج السعال التحسسي أهم شيء الوقاية، وشو تشوف شو سبب السعال التحسسي وتبتعد عنه.
إذا كان حبوب اللقاح بدك لما تطلع برا تلبس كمامة. عندك حيوانات أليفة جديدة بس بدك تتخلص منهم. يعني التشخيص العلاج التحسسي الابتعاد عن سببه، عن سبب السعال التحسسي هو أساس العلاج في ذلك. طبعا بنعطي مضادات الهستامين، وهلا مضادات الهستامين موجودة كثيرة وكثيرة جدا، يعني بالمئات، لأن الحساسية هي مرض القرن ال21. ليس هناك شركة أدوية على الإطلاق إلا لديها صنف أو صنفين من أدوية الهستامين، مضادات الهستامين أو أدوية الحساسية. ساعات بنستخدم المونتيلوكاست اللي هو السنجولير، اللوكاست، اليونيكاست، هذا بوسع القصبات. صحيح هذا بنستخدمه أساسا في الربو، لكن في حالات السعال التحسسي المزمن بنستخدمه لفترات بسيطة. بيستخدم الستيرويدات والكورتيزون، كثير من الدكاترة قد نضطر إلها، وهي تستخدم يعني في هاش البخاخات. الكورتيزون ليس منها ضرر، تستخدم كثيرا في العلاج. هذه هي العلاجات: مضادات هستامين، موسع قصبات، والستيرويدز. طبعا إذا طولت هون بنضطر نذهب في يعني يحول إلى أخصائي الحساسية وبدأ مشوار. وهذول الحالات نادرة، يعني أغلبهم في الحالات البسيطة بتحسنوا يعني. إنما الحالات إذا طولت بدك تضطر يروح نعرف سبب التحسس. هنا تجرى فحوصات الحساسية، هي مكلفة وطويلة وليست دقيقة، ولكنها تجرى. إذا بتعرف سبب الحساسية اللي أدت إلى السعال بتقدر تعالجها. وهذا عبارة عن فحوص مخبرية ويقوم بها أطباء الحساسية. هذا كل شيء عن السعال التحسسي. كان معكم الدكتور غسان الفقيه. السلام عليكم وإلى اللقاء في فيديو آخر.